السلام عليكم البنات، واش راهم خياتي؟ ان شاء الله كامل راكم بخير. انا في نعمه والحمد لله، ربي يدومها عليا وعليكم ان شاء الله. خياتي ارواحوا تشوفوا اليوم هذا المليء بالمفاجات. هادي نهار الجمعه خياتي كي رحت لماما، انا غير دخلت عندهم ايبا لقيتها مسكينه شالها بابا هذا القارص، وكانت تعصر فيه باش تخبيه. كانت عندها واحد الفكره، قلت والله غير فت معايا خياتي هكا باش تاخذوا اون ايدي اللي هي حابه تخبي القارص وتستحفظ به. اول حاجه واش دارت خياتي؟ هنا غسلت القارص تخي بيان، وانا ننصحكم تغسلوا القارص بالقطرات من الخل هكا باش نحو كامل الميكروبات، عافانا الله واياكم منها يا ربي امين. كي غسلتهم تخي بيان واش دارت؟ راح تسكرفجاتو في لاغاب هذيك الصغيره باش تخلي الزاز تاعها. راني درت لكم طريقه كيفاش نستحفظوا بالقارص، الزاز تاع القارص نخليه باذن المولى في صندوق الوصف هكا اللي ما شفتوش ضربت الله. ومن بعد واش يدير؟ شدوا حكمت هذيك الصفايه يتفرغ فيها داك الطاسه ومن فما ماهوش يبان مالوغوزمون يتفرغ، بصح صفاتو ما دارتش لا بولب تاع القارص وما دارتش لا نوا تاع القارص، حاب يقول ما دارت ني عظمه ني هذيك لا بولب، صفاتو القارص بور، فهمتوني؟ الجو تاع القارص بور هكا البنات. دوك نشوفوا بعد ما صفاتهم واش دارت له، واحد الطريقه فريمون تعجبكم ان شاء الله خياتي، واحد تستفادوا منها صراحه هكا باش كيجي كاش ضيف ولا تحتاجوا ديروا جو تجبدوه. طريقه رائعه. واش دارت؟ حكمت هذو الكيسان تاع الجوتابل، عمرتهم بما عمرتهمش للفم كامل، راكم عارفين باللي كل حاجه كي ديروها في الكاس تتكونجلا تعاود تتنفخ يعني تدي ليسباس. حطيتهم هنايا هكا، نهار كي تتجبدي ديري هذاك الكاس فيه لتر تاع ماء وزيدي له السكر وبصحتك حبيبتي يجي رائع رائع رائع. نتمنى تروحوا تسيو هذه الطريقه. دوك تشوفوا كيفاش دير لهم تستحفظ بهم في المجمد. واليوم نهضر لكم على المجمد اللي بزاف سالتوني عليه، هاوليك رفدتهم تحطهم في المجمد. قلت لكم هذا المجمد سقسيتوني الكونجيلاتور، قلت لي اسكو بخاتيك؟ وي خياتي بخاتيك خير من هذاك اللي هو عندي انا يتفتح هكا بالطول، ما عندكش كيفاش ديري باش ترتبي له دوزانك. هذا بخاتيك كل واحد في الكازي تاعو، ديري اللحم وحده، ديري السكر وحده، استغفر الله السكر، ديري اللحم والدجاج وحده، وتحطي حاجه تاع كيما هذايا. دوك حطاتو تقعد ان بون مومون يشد روحو، دير له بابي من الفوق هكا باش ما يشمش الريحه. كون شايفين هذا الكونجيلاتور شريته 3 ملايين ونص. البنات بعد ما كملت كايني عصرات وكايني خلاتو هكا. كي جيت نفتح فريجيدا باش نخبي على القارص قلت والله الا وريتكم واحد الرونجمون شراتهم ماما لي بواط تاع الرونجمون، قلت هكا نفيدكم تشوفوا طريقه جديده كيفاش. هذيك الكيكه مازال ما درتها لكم واقيلا، والله مانيش عارفه واش من الفيديو اللي نبعثو. هذه الكيكه تاع بتخالت ديسباسيتو هامليك هذيك لي بواطي واش دارت فيهم؟ سي بخاتك تجبدي هكذا وما يدوش ليسباس. راكم تشوفوا دارت هنا بيض نجال والكورجات ملهيه، وهنا دارت اللفت والزروديه، ومن هذيك الاخرى دارت فيها الطوماطيش، والكبيره هذه دارت فيها الياغورت والفرomاج والزبده. يديروا 30 ميل صغار والكبيره دير 60000. وهنايا هذاك الكازي واش دارت فيه؟ دارت فيه سكالوب وقال العشاء باش نديروه. وهاوليك الساشي اللي دارت فيه القارص، الحبه تاع قارص رمدتها في الجورنال ودارتهم في الزبله. وهنا البنات كي كملنا كانت عيطت لي واحد صديقتي وحبيبتي من اليوتيوب، قالت لي راني جايه عندك. ايبا قلت لها انا والله ماني في داري راني عند ماما. قالت لي ماذا بيا او كونترير صافي بليزير هكا باش نتلاقى مع ام حسنه الحنونه. هنا ماما وجدت لنا واش كان حاضر في الدار، هذاك معجون سفرجل، وهنايا هاد لي غاتو ماما دارتهم. تاكو عارفين واحد كيكون فارغ شغل مسكينه ماما، من ذاك يتحب تنوع. وهذاك مادلان شرينه ما نكذبش على خياتي مشري، والتمر والجو والله يدومها صحه وعافيه. هذا واش كان حاضر. هي ما عيطتليش في لي في الحق صراحه، عيطت لي كانت جايه في الطريق ايبا ما كاش كيفاه نوجد حاجه. وهنا بعد ما لحقت قلت لها معليش نصور، قالت لي وي افيك بليزير حنونتي سيتي ان بليزير. جوزنا واحد الحشيه ضحكنا وحكينا. كاينه في واحد البروجي اللي نخليه لكم سوربريز لمحبين حسنه بيان سور، هضرنا فيه نخلوه سكري بور لو مومون، مازال ما نهضروش عليه. ايماجينو شكون هاي لك شكون. مرحبا بكم متتبعين قناة حسنة فضاء حسنة. أنا نقول لكم راني فرحانة بزاف كي راني اليوم عند حسنة واستقبلتني. ما اكذبش عليكم راني ميتة بالسعادة. أم حسنة ثاني ما شاء الله استقبلوني وداروا لي قهوة والله تعيشي تستاهلي أكثر. يسلمك حبيبتي. نقول لكم انتظروا جديد الوصفات تاعي على قناتي قناة الشيف عفاف. وما تنسوش دايما تتبعوا حسنة وتبعوني انا ثاني. ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير
ونلتقيو في حلقات وكما يقولوا واحد فيك حلقه تاع سميره تيفي تشوفوها في سميره تيفي البنات اللي ما يعرفهاش. يسلمك. هاي البنات اللي ما يشوفها اللي شايفها في سميره تيفي، نقول لكم عندها قناه روحوا ليها زوروها هكا باش اللي ما يتبعها تولي تتبعها في وجه حسنه. الله البنات. هاد البالي اللي سقسيتوني كي درت لكم الروتين، نخلي لكم هذاك الروتين اللي مازال ما شافتوش. قلتوا لي اسكو مليحه ماشي مليحه؟ هي صراحه مليحه في تمسح، سورتو كي تجي تمسحي حاجه على الخفيف. من الحاجه اللي ما عجبتنيش فيها هي البواطه تاعها هذيك القرعه، كي تجي تبلاصيها تعذبك باش تتبلاصه. هي تساعد. هنا البنات شريتها 160 من عزازكا تيزي بزو. هذا هو خياتي الفيديو تاع اليوم، خفيف ظريف نفيدكم به، نتمنى يعجبكم الفيديو. سلام الله.